Bonjour et bienvenue. مرحبا بكم في هاد لا نوفيل فيديو اللي غادي نشوفوا فيها لا دوزيام بارتي ديال لا لوسون دو غرامير كي بورت سور لي ديتيرمينون. قبل ما نشوفوا لا لوسون كنطلب منكم تشتركوا في القناه ديالي وتضغطوا على الجرس وتبارطاجيو لا فيديو باش تعم الفائده. اذا كيف العاده كنبداو دائما بتذكير ديال لا لوسون اللي شفنا المره السابقه. شفنا لا بروميير بارتي ديال لا لوسون دي ديتيرمينون. كيف ما سبق لي وشرحت لو ديتيرمينون ايت ان بوتي مو، هو واحد الكلمه صغيره اللي كنلقاوها حدا لو نو كي اكومباني لو نو، يعني دائما كترافق لو نو وعندها دور لان كتحدد لينا لو جونغ اي لو نومبر دو نو، يعني كتحدد لينا واش هاد لو نو مفرد ولا مؤنث ولا جمع ولا مذكر. اذا شفنا المره اللي فات انواع ديال لي ديتيرمينون اللي هما les articles définis, les articles contractés, les articles indéfinis, les articles participatifs. اللي باقي ما شافش لا فيديو كنطلب منه يشوف لا بروميير بارتي باش يعرف يتعرف على لي زارتيكل. واليوم غادي نشوفوا دوطر تيب، يعني انواع اخرى ديال لي ديتيرمينون اللي هما لي ديتيرمينون بوسيسيف، لي ديتيرمينون ديمونستراتيف، les déterminants indéfinis, les déterminants numéros cardinaux, les déterminants interrogatifs et les déterminants exclamatifs. كنقدروا نسميوهم également les adjectifs possessifs, les adjectifs démonstratifs, les adjectifs indéfinis, etc. إذا غادي نتعرفوا على les adjectifs possessifs. اشنا هما هاد les adjectifs possessifs؟ les adjectifs possessifs هما des mots, des petits mots اللي كيعبروا لنا على الملكية، يعني واش هاد الحاجه ديالي ولا ديالك ولا ديالو هو ولا ديالنا كنا. اذا هاد لو بوتي مو ملي كنلقاو حدا لو نو كنعرفوا هذيك لا شوز اي لا بارتيان اكي، يعني ديال من. لا قلت مثلا مون ساك يعني هاد لو ساك ديالي انا، ولا قلت مثلا لور فواتور يعني هذيك لا فواتور ديالهم هما، يعني هاد لو مو هو اللي كيساعدني نتعرف ديال من هاد لا شوز ولا هاد لانيمال ولا هاد لا بيرسون، لانها كتعبر لي حتى على العلاقه ديال شخص مع شخص اخر كيف ما غنشوفوا في الامثله. اذا دابا نتعرفوا على هاد لي زادجيكتيف بوسيسيف ومن بعد نشوفوا امثله. لي زادجيكتيف بوسيسيف سون مون طون سون ما ta, ça, mes, tes, c'est, notre, votre, leur, nos, vos, leur. mon, ton, son كنستعملوهم مع الاسم المفرد المذكر. ما, ta, ça كنستعملوهم مع اسم مؤنث مفرد. مي, تي, سي كنستعملوهم مع واحد الاسم جمع لكان ان سول بوسيسور، يعني شخص واحد كيمتلك بزاف د الحوايج. اذا هنا لا قلت مثلا مي زافير يعني هذوك الحوايج كلهم ولا الادوات كلهم ديالي انا، يعني انا ان سول بوسيسور مالك واحد عندي بليزيور شوز، اذا سو سون مي زافير. لا قلنا مثلا نوتر فواتور باغ اكزومبل هي غير فواتور وحده، غير سياره وحده، ولكن كيمتلكوها بزاف الاشخاص. هذا الشيء علاش قلنا نوتر فواتور. لا قلنا مثلا نو فواتور راه هما كاينين سيارات، يعني بزاف ديال السيارات، وكاينين المالكين كثار حتى هما، يعني بليزيور بوسيسور. هذا الشيء غادي نشوفوه في لي زيكزامبل. اذا واحد لاستوس باش تحفظوا هاد لي زادجيكتيف ولا لي ديتيرمينون بوسيسيف هي تعاودوهم دون اون سول فراز اللي هي مون طون سون ما تا سا مي تي سي نوتر فوتر لور نو فو لور. اذا هادو هما لي ديتيرمينون بوسيسيف. إذا كيف ما سبق لي وشرحت لي ديتيرمينون بوسيسيف بيرميت دانديكي اون بوسيسيون، يعني ملكيه، واش كنمتلك انا هاد الحاجه ولا كتمتلك انت ولا كيمتلكها هو. او اون ريلاسيون وحتى علاقه، يعني الا هضرت على مون بير اشنو علاقه هاد الشخص بيا انا، سي مون بير يعني الاب ديالي انا، ولا طون بير ولا سون بير. اذا هنا كل مره كنبين ديال من ولا العلاقه بين هذا الشخص وبيني انا ولا بشخص اخر. مثلا سي اون دي بابا بارل ا سون امي، اذا هاد لامي اشنا هو العلاقه ديالو ببابا، اذا هو لامي ديالو سون امي. اذا هنا سون الى كومباني ان نون سينغولير ماسكولين، يعني مفرد مذكر. هذا الشيء اللي استعملت سون ما استعملت سا. لا كان شخص وهذا الشخص مؤنث
مثلا امي ب او ولا كوزين ولا مثلا قلنا بابا بارل ا سا كوزين، هنا مؤنث غادي نستعمل سا لان غنستعملها مع المؤنث. اذا سون كتستعمل مع المذكر ودائما مفرد. مثال اخر لي زيليف رونج لوغ زافير، اذا هنا التلاميذ اللي هو جمع كيجمعوا لي زافير اللي هو حتى هو جمع، يعني بليزيور بوسيسور مع بليزيور زوبجي، اذا هما كيجمعوا الادوات ديالهم. اذا لوغ زافير، ولاحظوا ان لوغ elle prend اس، يعني كتبتها باس لان نقدروا نكتبوها سانز اس، ما كتاخذش اس لا كان تبعها اسم مفرد، هنا تبعها اسم جمع، اذا elle prend اس. غادي نشوفوا نوع اخر من لي ديتيرمينون اللي هما لي ديتيرمينون ديمونستراتيف، ولا كما سبق ليا وقلت لكم لي زادجيكتيف ديمونستراتيف. هادو هما اسماء الاشاره، هادو كنستعملهم ماشي باش نبين الملكيه، ولكن باش نبين، باش نشير لشي حاجه. بحال قلنا اسماء الاشاره، مثلا سو اللي كنستعملوها مع المذكر المفرد، سيت اللي كنستعملوها مع المؤنث المفرد، سيت اللي كنستعملوها مع المذكر المفرد ولكن غادي نوريكم امتى كنستعملوها، والسي اللي كنستعملها مع الجمع سواء كان مذكر او مؤنث. هادو ما اسماء الاشارات، نعاودهم سو، سيت، سيت، سي. اذا واحد التعريف: un adjectif démonstratif est un déterminant qui s'utilise pour désigner ou montrer le nom dont on parle. يعني كنستعملوا هاد l'adjectif démonstratif باش نشيروا لشي حاجه، ولا pour montrer. علاش كنسميهم démonstratif؟ يعني pour montrer، يعني باش نوريو واحد الحاجه. امثله: quand le nom est masculin singulier، يعني ملي كيكون عندي le nom مفرد مذكر، je dis ce، مثلا ce magasin، ce vélo، ce garçon، ce château، ce prince. alors هنا ce كنشيروا بها الاسم مفرد مذكر. ce magasin est grand. نشوفوا الان set امتى كنستعملوها. هاد set كنستعملوها حتى هي الاسم مفرد مذكر، ولكن اتونسيون لاحظوا هاد وازو باش كيبدا، وازو كيبدا ب او اللي هي اون فويال، اذا ما يمكن ليناش نقولوا regarde ce oiseau، غتجي شويه صعيبه في النطق. اذا pour faciliter la prononciation، باش نسهلوا النطق ديال هاد الجمله ولا هاد الكلمه، كنقولوا regarde cet oiseau. ou c'est pareil pour un nom qui commence par h muet، بحال مثلا homme، le mot homme commence par h muet، on dit regarde cet homme. اذا هنا علاش كنزيدوا هذاك لو un seul t قدام un nom singulier masculin، غير بالنسبه للنطق باش يسهل عليا النطق ديال الكلمه. اذا set je l'utilise devant un nom masculin singulier qui commence par une voyelle ou un h muet. نشوفوا دابا لا كان لو نون فيمينا، يعني كان مؤنث مفرد، بحال مثلا طارت اون دي اون طارت يعني مؤنث، اذا غادي نستعملوا سيت بدوبل تي او. اذا سيت كنستعملوها قدام الاسم المؤنث المفرد سواء كان كيبدا بان كونسون ولا ان فويال، بحال دائما كنكتبوا قدامه سيت افيك دوبل تي او. نشوفوا دابا الجمع سواء كان مفرد كان مذكر ولا مؤنث، لي دو المهم انه الجمع كنستعملوا سي، مثلا سي شيفاليي، سي فام، سي فواتور، سي ميزون، سي كايي، يعني كنستعملوها للجمع سواء مذكر او مؤنث. هذا بالنسبه لي ديتيرمينون ديمونستراتيف. ندوزو نشوفوا نوع اخر ديال لي ديتيرمينون اللي هما لي ديتيرمينون ولا لي زادجيكتيف نيميرو كاردينو. Les adjectifs numéros cardinaux هما الأرقام ولا الأعداد اللي مكتوبين بالحروف tout simplement. Ce sont les chiffres et les nombres en lettres qui sont écrits en lettres. بحال مثلا 1 2 3 4 5 6 98 65 tous les nombres et les chiffres qui sont écrits en lettres. غادي نشوفوا un exemple. Le chat botté a offert 3 lapins au roi. Alors regardez le mot 3. 3, c'est un adjectif numéral cardinal ou bien un déterminant numéral cardinal. Un autre exemple,
Alibaba a vu 40 voleurs. 40 ici هو واحد الكلمة اللي كتعبر لي على عدد مكتوب بالحروف. Alibaba a vu 40 voleurs. إذا هاد 40 ولا 3 كنسميوهم des déterminants numéros cardinaux. غادي نشوفوا le type suivant اللي هو les déterminants indéfinis. لا تذكرتوا معايا في لي زارتيكل لا لوسون اللي سبقات لا فيديو اللي سابقه اللي شفنا فيها لي زارتيكل تعرفنا على لي زارتيكل انديفيني. اذا ما نحاولوا نديروا الفرق بين لي زارتيكل انديفيني ولي زادجيكتيف انديفيني. هما بجوج بيهم دي ديتيرمينون، ولكن باش نفرقوا بيناتهم هادو كيتسموا دي زارتيكل انديفيني اللي هما 1 1 دي اللي شفنا في لا فيديو اللي سبقات، وهادو كيتسموا دي زادجيكتيف انديفيني اللي هما مثلا غنشوفوا quelques exemples certains, beaucoup, nul, aucun, divers, tant de. Alors هنا il donne peu d'informations sur le nom. Il s'utilise pour indiquer une quantité non chiffrée. يعني كنستعملوهم باش يبينوا لنا العدد ديال شي اسم شحال من حاجه، ولكن بلا ما نستعملوا الارقام ولا الاعداد. ou pour évoquer vaguement une personne ولا باش نهضروا على en général على un nom soit une personne ولا un animal ولا une chose. غادي تفهموا اكثر حيت نقدم لكم quelques exemples. اذا ناخذوا المثال الاول. ils vont au cinéma chaque mercredi. اذا فين كاين الاسم هنا في هذه الجمله هو ميركودي. اذا شوفوا لو ديتيرمينون كي اكومباني هذا الاسم هو شاك يعني شحال من مره كيمشيو للسينما كيمشيو ليها كل اربعاء يعني شاك ميركودي. اذا هنا نقدروا نقولوا ان شاك راه يعبر لي على العدد شحال من ميركودي، يعني شحال من ميركودي في الشهر ولا في العام ولا هذا كيمشيو للسينما. هما كيمشيو كل ميركودي يعني راه عبرنا على لو نومبر دو فوا يعني شاك ميركودي. اذا شاك سي ان déterminant indéfini ولا adjectif indéfini. Un deuxième exemple, nous avons la même montre. يعني احنا عندنا نفس الساعة. إذا même هو un déterminant. لاحظوا أنه إلى كومباني واحد un autre déterminant. يعني حدا le mot montre استعملنا deux déterminants. Le premier اللي هو لا اللي سبق لينا وشفناه مع les articles هو un article défini. وكاين même اللي هو un adjectif indéfini. نشوفوا un autre exemple. Une telle offre ne se refuse pas. مثلا كان عندي واحد لوفر ولا عرض بحال هذا ما نقدروش نرفضوه. اذا تيل بحال كنستعملوها للتشبيه. عرض بحال هذا تيل وهنا ال ساكورد تيل كتبات بدوبل ال او لان اوفر فيمينا كنقدروا نكتبوها بان سول ال ولا بال اس ولا دوبل ال او اس مع الفيمينا بلوريال. اذا هنا كيف ما كتلاحظوا كاينين دو ديتيرمينون. اون اللي هو un article indéfini و tel اللي هي un adjectif indéfini. إذا هنا deux déterminants كاينين مع le mot offre. نمر دابا باش نشوفوا un autre type de déterminant اللي هو le déterminant interrogatif. Comme son nom l'indique كنستعملوه في لا phrase interrogative. يعني كنستعملوا هاد لو ديتيرمينون في ديبو ديال اون فراز انتيروغاتيف باش نطرحوا السؤال باش نسولوا ان سانتيروجي وبي انتيروجي هي كيستيوني يعني نطرحوا سؤال. هاد لي ديتيرمينون انتيروغاتيف هما كيل ماسكولين سينغولير كيل فيمينين سينغولير كيل ماسكولين بلوريال اي كيل فيمينين بلوريال. غنشوفوا امثله. Ils permettent d'introduire une phrase interrogative يعني كنستعملوهم باش نقدموا ولا في البداية ديال السؤال. une phrase interrogative وهي لا phrase اللي كنطرحوا فيها السؤال. نشوفوا le premier exemple. Quel âge as-tu? Quel âge as-tu? إذا quel هنا c'est un déterminant interrogatif اللي كنستعملوه في البداية ديال السؤال. علاش كتبناه بال وحده؟ لأن âge le mot âge est masculin يعني مذكر مفرد ماسكولين سينغولير. اذا كيل كتكتب بان سول ال. نشوفوا كيل افيك دوبل ال او. علاش كتبناها بدوبل ال او؟ لان لو مو اور مؤنث مفرد. اذا كيل اور ايتيل. Quelle chanson voulez-vous écouter?
هنا سؤال استعملنا كال بدوبل ال او اس لان لو مو شانسون اي فيمينان بلوريال لانه مؤنث جمع. اذا كال ساكورد ان جونغ اي ان نومبر افيك لو نون. نتعرفوا مانتنو على لي ميم ديتيرمينون. هاد لي ميم ديتيرمينون يعني كال اي كال اللي استعملنا واللي شفنا دابا كنستعملوهم في السؤال نقدروا نستعملوهم حتى في اون فراز اكسكلاماتيف. اشنو هي لا فراز اكسكلاماتيف؟ هي اللي كنعبر فيها على واحد لو سونتيمون، على واحد الاحساس. مثلا انا فرحان ولا كنتعجب ولا لا بور ولا ان اوتر سونتيمون، هذه كتسمى اون فراز اكسكلاماتيف. ناخذ المثال الاول. كال بيل زيستوار. هنا مثلا عجبوني دي زيستوار، وباش نعبر على هذا الاعجاب كنقول كال بيل ايستوار. اذا هنا كيف ما كتلاحظوا كال اللي هي ان ديتيرمينون اكسكلاماتيف ما استعملتهاش للسؤال ولكن استعملتها للتعجب. اذا كال علاش تكتبات بدوبل ال او اس؟ لان لو مو ايستوار اي فيمينان بلوريال يعني مؤنث جمع. اذا كال تا هي مؤنث جمع. كال بغوي. هنا بغوي سي ان نون سينغوليي ماسكولين يعني مذكر مفرد. اذا كال برون ان سول ال. dernier exemple quelle chance. quelle chance. alors chance ici هو مؤنث مفرد دونك كال حتى هي مؤنث مفرد كتكتب بدوبل ال او يعني انها elle s'accorde en genre et en nombre avec le nom. وكيف ما كتلاحظوا ان هاد لي ديتيرمينون اللي قدمت سواء لي ديتيرمينون اكسكلاماتيف ولا لي ديتيرمينون انتروغاتيف راهما لي ميم يعني نفسهم، ولكن كنستعملهم لا استعملتهم في سؤال كيتسموا دي ديتيرمينون انتروغاتيف، ولا استعملتهم في فراز للتعجب ولا pour exprimer un sentiment en général ولا une émotion كنسميوهم des déterminants exclamatifs. Voilà, on est arrivé à la fin de cette vidéo. كنتمنى تكونوا استفدتوا وفهمتوا la leçon des déterminants. لا كان عندكم شي سؤال ولا بغيتوني نقدم لكم امثله ولا درس اخر على لي ديتيرمينون بتفصيل اكثر وبامثله اخرى خليوا لي تعليق. وشكرا و à très bientôt.